الاولى وجاوجه، مرحبا بكم زرتونا فيها نهار يومين في العيد، ما جيتوا زرتونا. والعيد الصغير هذا والعيد الكبير عباده لله تتقرب ربي ليه. بصح حتى الفلاحة هذه هي وين رانا عابدينها نعبدوها الحمد لله، مقد سميع العليم، ما نخلوهاش تضيع. حق تاع ربي راني خادم البطاطا، خادم البصله، خادم اللوبيا، خادم الطوماطيش، خادم الجوية راها وين شكو من هي، خادم الزروديه الحمد لله راها واجدة، خادم البصله راها واجدة الحمد لله، هذه راها وين وراها معاونتني. نوض بكري كيما بالمثيل، نوض الصباح نصلي وقاتي نصلي ونوض في ذاك برد الحال، نطلق الرشاش، نسقي تاع الساقيه نسقيها، ونتاع الرشاش وحدها كيما طوماطيش تسقى بالساقيه، كيما الجوية تنسقى بالساقيه، كيما اللوبيا تنسقى بالساقيه، فيها النواره ما طيحش، هذه نوض نسقيها الصباح في برد الحال. وكيما البصله والزروديه والبطاطا نسقيها بالرشاش، ما نعطيها الملفوف واللحم والراحة وبرد الحال. فلاح راه يخرخ يمسداح الفلاح، فلاح غير دا الشيعة، الفلاح الفلاح الفلاح، وهذه باينة اللي قال لا لا وشي يجي فلاح معايا هو ويشوف. هاني اليوم جاو في العيد وجيت تخدم، لولا حب البلاد والجاوجه باش نغلب عليها، لو كان منك ليها غير نهار نغلب عليها، ربما منك ها نهار نغلب عليها. الزروديه يفوتها نهار تعطش، اللوبيا يفوتها نهار تعطش، باغي باش نربح الوقت راني نسقي الليل عمل النهار وما لحقش. هذا كي صار ليا، وماذا بيا انا عاد نمشي نريح من الجماعة ونريح ونجي ونجبد التليفون تانا نقعد tactique ولا كيما تقولوا انتم. هلا غالب ما نخليهاش تعطش، لازم نوقف معاها. قال بات مانيش عارف ذاك تصبح واش ذاك.